يا صباح الفل او مساء الفل على احلى متابعين. النهارده بقى نكمل فيديوهات المصيف. يعني احلى صباح عليكم. برحب طبعا بكل الناس الحلوه الجميله اللي قالت لي زكية سعيده. الف شكر لكم حبايب قلبي. ربنا يسعدكم كلكم يا رب ويسعد اوقاتكم. طبعا هنا بقى بعد ما حضرنا الحاجه اتكلنا بقى على الله وخدنا طريقنا كده للمصيف. حبيت بس اشارككم الطريق وشوفوا جمال الطريق عامل ازاي. وبصراحه مصر جميله فعلا. وده طبعا ابراج العالمين كلكم عارفينها يعني طبعا، فحبيت اوريها لكم كده عن قرب. فعلا الطريق متوضب كويس جدا، وفي حاجات كتيرة قوي بتتعمل واصلاحات وتغييرات، يعني كل سنة بصراحة بيفرق عن السنة اللي قبليها. فطبعا دي حاجة يعني نشهد بيها، الحاجة كويسة لازم نقولها. واكيد طبعا في حاجات تانية في بلدنا عايزة تتصلح، بس يعني الله المستعان وكله يبقى في الافضل ان شاء الله. بس بصوا مصر جميلة ازاي، يعني فعلا ربنا يبارك فيها ويحفظها يا رب من كل شر. دي بقى طبعا ده الطريق. تكلنا كده على الله وقلنا بقى ايه، اصور لكم بقى الطريق وتستمتعوا معايا كده بالجمال ده. بصوا كل دي قرى وكل دي مباني على الطريق كده على البحر على طول. طريق الساحل ده فيه معظمنا طبعا عارفه قرى وحاجات جميلة كده، وكله دلوقتي اتعمر. غير زمان كان الاول لما بنروح تحس ان كل الدنيا صحراء، يعني طول ما انت ماشيه كده صحراء. لكن دلوقتي ما شاء الله يعني كله ما فيش حته غير نادر كده، يعني حاجات كده هي ايه ولسه في الانشاء، يعني حاجات بتتبني بس معظمها بسم الله ما شاء الله كوره واماكن جميله. ويا رب ربنا يحفظ مصر ويحفظ الجمال ده. خلاص بقى احنا كده كنا وصلنا اهي البوابة بتاعت المكان يعني، ووصلنا بالحمد لله. وندخل بقى على المكان بتاعنا. استريحنا بقى شوية، وطبعا كنا رايحين الصبح، وصلنا هناك تقريبا الساعة 9 الصبح، فكانوا عايزين يفطروا. فدخلت بقى كده على طول قلت احضر لهم الفطار ده. المطبخ طبعا الدنيا كانت لسه بقى بفضية الحاجة وكده، وطبعا اكيد كنت راجعة تعبانة فمش قادرة ان انا يعني اوضب اي حاجه. يا دوب عملت لهم الفطار وقلت لهم افطروا وانام شويه، بس عشان ايه انا طول الليل سهرانه. وطبعا كنت بوضب في الحاجه ان الموضوع كله جه على غفله، يعني مش كناش محضرينه قبليها. فحضرت لهم بقى طبعا فول وبطاطس، دلعتهم يعني برضو في اي حته انا لازم ادلعهم والجبنات وكده. حطيت لهم طبعا الفطار وفطروا، واللي نام نام واللي راح على الحمام السباحه راح، وانا طبعا دخلت نمت قلت لهم ماليش دعوه. ده طبعا كده ايه تصويره كده في الشاليه. ده الريسبشن بتاعه. وبره بقى طبعا كده من نخرج من هنا نطلع على الجنينه على طول. اهي الجنينه. طبعا بقى فطرتهم وقعدت شويه كده شربت الشاي في المنظر الجميل ده. بصوا الشمس بقى طالعه والخضره والجمال يعني ما شاء الله. قعدنا بقى شويه كده، وبعد كده انا ايه بصراحه ما قدرتش اروح البحر في اليوم دوت. فدخلت نمت. قعدت شويه بس كده قلت لهم لا انا هقعد شويه كده في الهدوء ده في الجنينه. الولاد طبعا قالوا لا احنا هنروح. قلت لهم طب انزلوا بقى على حمام السباحه، بما ان هناك يعني بيبقى فيه رقابه وكده. فقلت لهم خلاص خليكم على حمام السباحه انتوا النهارده، وبعد كده يبقى ننزل البحر في يوم تاني. فطبعا قعدت انا كده شويه استمتع بالجمال ده، السما صافيه والجو الحلو ده، وبعد كده دخلت نمت شويه. جه بقى بعد كده موعد الغدا. كنت انا صحيت بقى قلت بقى اعمل لهم الغدا. طبعا انا قلت لكم انا محضره كل حاجه. يعني المكرونه كانت يا دوب ايه هتتسلق بس وتتحط على الصلصه بتاعتها، والبانيه برضو كان متبل يا دوب، بس كنت ايه هعمل له طبعا الكفر بتاعه بس ده البقسماط وكده وهقليه. فانا طبعا هنا بحط مع البيضه شويه لبن، بتدي برضو طعم حلو للبانيه، وتديله طراوه كده بتخليه يعني حلو بصراحه، وبتخلي قطعه البانيه وهي مقليه ماسكه كده ومتماسكه نفسها. مش يعني الكفر ما بيطلعش من عليها. بس بقى حطيته كده عشان بسهل على نفسي، فبحط البيض كله على البانيه، وبعد كده بطلعه على البقسماط على طول. هنا طبعا الصلصه انا كنت مسبكاها فيا دوب بس بسخنها واحط ايه المكرونه عليها. طبعا قلت لكم برده بجيب البطاطس دي بتسهل عليا كتير. احطها هي هتطلع تتقلي على طول فما بتقعدش وقت، يعني الاكل بياخد معايا تقريبا في المصيف نص ساعه بيبقى كله جاهز، يعني نص ساعه فطار ونص ساعه غدا، يعني هي الساعه بس بتاعت اليوم. بس والبانيه اهو كمان بيتحمر وخلاص كده خلصنا كل حاجة على الغرف. هنغرف بقى ونتغدى اهو. بصوا البانيه بيبقى شكله كده ذهبي وجميل من الخلطة اللي احنا بنعملها. هنقليه بقى كده كله خلاص. احضر لهم الغدا بقى هيتغدوا. وكان كده الوقت ده كان بقى ميعاد الغدا ده كانت الساعة تقريبا 8:30 او 9، يعني فيا دوب اتغدوا. طبعا الولاد كانوا ما ناموش وراحوا حمام السباحة وناموا.
اتغدوا وناموا. بس كده هما خلاص كده كان ده الوقت بتاعهم في الغداء، اتغدوا وخلاص، كانوا هما فعلا هلكوا من طول النهار بقى، طبعا ما ناموش قبلها بيوم وجم طريق سفر وناموا. بس ده كان يومنا النهارده. بس خلاص كده ده كان يومنا، اول يوم في المصيف، اليوم اللي احنا وصلنا فيه. طبعا كان اليوم، اول يوم ده بيبقى ضايع في الطريق وفي السفر وفي النوم. بس ويا رب بقى النهارده اليوم كان يعجبكم، واشوفكم ان شاء الله في ايام الجايه بقى.